مربى المشمش دهنتها به، وغادي نقسم على هكا على شكل مربعات صغيرة. يمكن لك ديري على شكل معينات، يمكن لك كما بغيتي ديري مثلثات اللي بغيتي. هذا اقتراح. شديت الشوكولاط الاسود مع درت شي 5 ديال المرسوات مع نصف كاس الحليب، خليته شوية جاري وخليته كيبرد ودهنت به. هنايا داك اللي خليتها بال confiture فقط رشيتها بديك رقائق اللوز، والاخرى رشيتها بالكوك. هنايا كذلك رشيتها درت ليها زينتها بالشوكولاط vermicelle. وهذيك اللي درت ليها الشوكولاط راه هي كتجي واحد الشوكولاط خفيف، درت ليها لوزه الوسط كما هذه نيت بحال هذه، ها هي لصقت ليها اللوزه الوسط. كنحاول ندير اشكال مختلفة. كذلك اللي فيها الشوكولاط درت ليها عاوتاني.